بونسوار ميزامي، نتمنى تكونوا بخير وبصحة وبعافية. جيناكم اليوم فيديو جديد اللي هو طرطولات وشوكولا. نبداو على بركة الله. المقادير عندنا هنا واش كاين. عندنا 200 غرام زبدة تكون بحرارة الغرفة هكا كوبي اون دي. عندنا 80 غرام سكر رطب. عندنا 30 غرام بودرة الكاكاو. عندنا حبة بيض كاملة. عندنا 2 غرام تاع ملح البانسي هكا برك ماشي حاجه كبيره. وعندنا 260 غرام فرينه. نبداو مع بعض. واش عندنا الزبده تاعنا، وعندنا سكر بلاص تكونوا غربلتوه. من بعد واش راح نديرو، نروح نطلعوا الزبده والسكر تاعنا بالباطل. هاهي دوك هنا واش نديرو، هنا نزيدو لا فارين تاعنا، نزيدو الملح ونزيدو الكاكاو. هاهي نخلطو مليح. هنا نعجنو غير بأطراف الأصابع. هاهي كي شغل نرملو العجينة تاعنا هكا، نخدمو غير لكم بأطراف الأصابع، نخلطو مليح. ومن بعد واش نروحو نلمو لاطا تاعنا بالحبة تاع البيض. بعد ما جمعنا لاباط تاعنا هاهي، حاولوا برك كيما كيدي يديها سخان كيما انا يديا سخونين، حاولوا ديروا شويه فرينه في يديكم باش تلم لكم لاباط تاعكم. البنات بعد ما درنا لاباط تاع لي طارطيلات تاعنا، دوك نروحو نديرو الكريم باش نحشيو لي طارطيلات تاعنا. الوغ واش عندنا نجيو نديرو لهنا كريم اونغلاز. واش نديرو، عندنا 216 كريم ليكيد اللي هي توجور نقول لكم اوبلا. نحتاج 74 غرام تاع الحليب. وعندنا 5 غرام سكر كريستاليزي. وعندنا 3 صفار بيض. وعندنا هنا 216 غرام شوكولا اولي. هنا نخليوها من بعد نخدموها. درك نحركو نجيو نخدمو لا كريم اونغلاز تاعنا، نخلطو البنجر تاعنا مليح. ومن بعد نروحو نديروها فوق النار حتى تطلع لنا فقاعات، تكونوا لنا الفقاعات تاعنا. ومن بعد نطفيو. بعد ما وجدنا لا كريم اونغلاز تاعنا هاهي طابت وكونت لنا الفقاعات هذيك. ومن بعد طفيت لها، حاولي خليوها واحد 5 دقائق هكاك. من بعد نفرغوا لا كريم اونغلاز تاعنا نسالادي. نضيفو لهنا 216 غرام تاعنا تاع شوكولا اولي. ونحركو بالعقل. هاهي نحركو حتى تذوب لنا الشوكولا تاعنا. هاهي بعد ما خلطنا لا كريم اونغلاز تاعنا مع الشوكولا،
ودابت لنا بقينا نحركو بلا سباتي حتى دابت لنا الشوكولا تاعنا. كي دابت لنا رحنا ميكسيناها توجور بالبرا ميكسور. لازم هذه المرحله لازم ديروها باش ما يبقاناش الحبيبات هذوك في الكريمه تاعنا. ومن بعد شنو نروحو نديرو، نروحو نفرغو الكريمه تاعنا هذا، نفرغوه لهنا. من بعد نغطيه اون كونتاكت مع هذا، نجيبو ان بابي فيلم هاهي ونغطيه اون كونتاكت، نغطيو الكريمه تاعنا هذا اون كونتاكت. واش معناتها هاهي كيفاش نديرو، هاهي ونهبطو نديرو ديكوراسيون تاعهم من الفوق بهذا المول. هذا المول دوك واش نحتاجو في لا روسيت. عندنا 120 غرام كريم ليكيد توجور اللي هي اوبلا، وعندنا 100 غرام شوكولا نوار تكون اشي هكا مخليه، وعندنا اون مارك دو جيلاتين. لا مارك جيلاتين عندنا 90 غرام، انا 90 غرام مارك دو جيلاتين. كيفاش نديرو جيلاتين تاعنا لهنا؟ عندنا 15 غرام جيلاتين بودر، وعندنا 75 غرام ماء بارد. نخلطوا جيلاتين مع الماء البارد ونخليوها هكا، ومن بعد هاهو ينشف لنا دغونفلا تولي لنا اون مارك دو جيلاتين. ونحتاجو 5 غرام تاع سكر كلاص، ونحتاجو 200 غرام اوبلا. نبداو بالخطوه الاولى اللي هي عندنا لهنا 100 غرام 120 غرام كريم ليكيد. هاهي نحطوها تسخن فوق النار، ومن بعد نجيو نضيفو لها الشوكولا تاعنا. هنا راح نديرو غاناش. بعد ما كان الكريمه تاعنا ها هي سخنت بيان، واش نجيو نضيفو لهنا 100 غرام شوكولا نوار، ونبقاو نحركو فيها، نبقاو نحركو حتى تذوب الشوكولا تاعنا بيان. هاهي ومن بعد واش نزيدو لا ماس دو جيلاتين تاعنا، ونجيبو هاهي 10 غرام سكر كلاص، ونطلعو الكريمه تاعنا اون شونتيي. بعد ما طلعنا هذيك لا كريم ليكيد اون شونتيي، ها هي تحصلنا على القوام هذا. ومن بعد رحنا جبدنا لو غاناش هذاك اللي حطيناه في الفريجيدير لمده برك 5 دقائق الى 10 دقائق، جيس ما يبرد برك. علاش هنا نكون نديروه وهو سخون راح يطيح لنا لا كريم تاعنا. واش نديرو؟ نفرغوا هذا الغاناش هذا هنايا. والبنات قلت لكم ما تنساوش تميكسيوه. الى لقيتو الغاناش تاعكم الى لقيتو فيه هذوك الحبيبات الغيمو هذوك، واش ديروا؟ روحوا ميكسيو الميلونج تاعكم باش ما يجيوناش هذوك الحبيبات. هنا من بعد واش نروحو نضيفو هاهي الكريمه الخفق هذه للغاناش تاعنا بالعقل، نضيفوها ونبقاو نخلطو. هنا علاش؟ هنا باش تجينا لاموس تاعنا تجي خفيفه.
ومن بعد خلطنا، ها هي خلطنا الكريم تاعنا ليكيد مونتي اون شونتيي، ها هو مع الكاناش هذاك. هنا تحصلنا على القوام هذا، ها هو كما راكم تشوفوا فيه. من بعد شنو راح نديرو؟ نجيبو باش جيطالي، ها هي ونجيبو المول تاعنا هذا، ها هو المول هذا. ونحاول نعمرو، ها نخليه هكا. ومن بعد نحطو، ها هي لاموس تاعنا نحطوها في لابوش هذوي، وها هي ونعمرو هكا. هكا ومن بعد ندخلوها للكونجيلاتور، ندخلوها للكونجيلاتور ليله كامله ولا حتى تكونجيلا، سا ديبون، سا ديبون قداش الوقت باش تكونجيلا. هذه هي نكملوها ومن بعد نروحوا لاخر مرحله للمونتاج تاعنا. نديرو ان كلاصاج ميغوار. كلاصاج ميغوار تاعنا واش نحتاجو الوصفه هذه؟ نحتاجو 120 غرام كريم ليكيد اللي هي اوبلا، نسحقو 115 غرام ماء، نسحقو 65 غرام كاكاو يكون مر، نسحقو 220 غرام سكر رطب سكر اون بودر، ونسحقو اون ماس جيلاتين اللي هي 16 غرام جيلاتين بودر، ندوبوها مع 50 غرام ماء بارد. نحطو 16 غرام جيلاتين بودر، نزيدو فوقها 50 غرام ماء، ونخلطو ونخليوها ها هي تولي هكا اون ماس دو جيلاتين. الوغ نبداو بالكلاصاج ميغوار تاعنا. عندنا واش نديرو؟ عندنا نديرو الماء، ونديرو سكر اون بودر، نخلطوهم. ومن بعد نروح نحطو هذا لو ميلونج تاعنا فوق النار حتى يغلي ويتكونوا لنا الفقاعات. كي يديروا لنا فقاعات نحبسوا الغليان تاع الخليط تاعنا. البنات هاو السيرو تاعنا كيفاش طاب، ها هو كي يدير الفقاعات هادو نحبسوا نطفيو عليه النار ونكملوا. هذه هي كيفاش يطيب السيرو تاعنا. بعد ما طاب لنا السيرو تاعنا طفينا عليه، واش نروحو نديرو؟ نروحو نضيفو ها هي الكاكاو، ونضيفو الكريمه،
ونخلطو بالعقل. كي تخلط لنا مليح نعاودو نرجعوه فوق النار حتى يدير لنا تاني يشكل لنا الفقاعات باش نطفيو عليه. بعد ما غلى لنا الخليط تاعنا واش نروحو نديرو؟ نروحو نزيدو لاماس جيلاتين، ولازم الخليط هنا يكون سخون باش تذوب لنا الجيلاتين تاعنا. هاهي ونبقاو نحركو حتى يذوب الجيلاتين، نبقاو نحركو حتى يذوب لنا الجيلاتين تاعنا. ها ليه يذوب باسكو الخليط سخون. ديريكتومون من فوق النار نروحو نضيفو لو جيلاتين. ها الكلاصاج تاعنا واجد. واش نديرو بعد ما وجد لنا؟ واش نروحو نديرو؟ نجيبو هذه ريسيبيون نروحو نصفيو. نصفيو الميلونج تاعنا. لازم هاد العمليه لازم نديروها باش اي حاجه هكا تتصفى ما يقعدناش هما يجينا الكلاصاج تاعنا صافي. هذا هو الكلاصاج تاعنا. نغطيوه نخليوه حتى يبرد. الا استعملناه نهار لو جور مام انا استعملناه، الا ما استعملناهش او في الفريجيدار كي نحبوا نستعملوه نسخنوه في بان ماغي ونستعملوا الكلاصاج تاعنا. البنات انا رجعنا دركا للمونتاج بعد ما خلينا لاباط تاعنا، درنا لاباط تاعنا وخليناها 2 زور في الفريجيدار، ومن بعد جبدناها نورمال طرحناها ودرتها في لي سيركل هادو. هاهم لي سيركل هادو متوفرين في المحلات هاهم، وهاهم لي فون تاعنا هاهم درت لي طرطيلات هاهم درناهم. هاو لي كريم شوكولا اولي اللي درناه هانا نحيناه برد. هاو ودرت هذه لاموس شوكولا الديكوراسيون اللي قلت لكم عليها. هايني كيفاش تحصلت عليها هنا باش نديرو الديكور تاعنا باش نديروها من الفوق. وطبعا هاو الكلاصاج ميغوار تاعنا اللي حضرناه معنا. نبداو دركا في المونتاج نديرو الكريمه تاعنا. الكلاصاج ميغوار تاعنا ها هو برد. ديمو لينا هادو لاموسو شوكولا تاعنا لازم تكون كونجلي. ومن بعد نجيو واش نجيو نديرو
ها نسيحو الكلاصاج ميغوار تاعنا فوق لاموس.